السلام عليكم البنات الولاد خوتي خواتاتي كي دايرين لاباس عليكم. كنتمنى تكونوا بخير على خير وانتم كتشاهدوا هاد الفيديو هادي. اليوم غادي نديكم معايا واحد اندروا اللي كيعجبني بزاف واللي كنت بغيت نمشي ليه شحال هادي، كنت كنشوفو غير في التلفازه. ها نتوما معايا وغادي تشوفوه دابا النيت. ايوي كما كتشوفوا حنا دابا ان فاس ديال لا موسكي حسن الثاني اللي كاينه في كازابلانكا وماروك. غادي نديكم معايا اليوم، غادي تشوفوا كي دايره الداخل ديالها برا. C'est une magnifique mosquée construite sur le bord de la corniche كاينه au bord de la mer. هاد لا موسكي هادي بين ارض والماء، نقيه grande avec une grande place à l'extérieur. À l'intérieur on peut y voir une magnifique architecture. قبل ما نمشيو لا موسكي باش نفيزيتيو لا موسكي غادي نفطروا. دابا حنا في واحد لا بولانجري كما كتشوفوا. في لا بولانجري كاينين دي دونات، دي كرواسون ناتور، دي كرواسون دو بور، دي كرواسون د لا كريم، بان او ريزان، لو بان شوكولا. غادي نهز موا بان شوكولا ما بار. ensuite هما غادي يهزوا جو بونس اوسي بان شوكولا. المهم غادي تشوفوا على فين شنو هزينا. في لا بولانجري كاينين اوسي دي غلاس كما كتشوفوا دابا. كاين لا فريز، الشوكولا، لا فاني، يا بليزيور غو. اون جولي بولانجري. كما كتشوفوا حنا دابا كملنا، اختارينا شنو غناكلو. دابا غادي نختاروا شنو غنشربوا. كما كتشوفوا هاد لو ريستوران كلاس شيك، سي تري بو انك لا ديكوراسيون اي لي الناس اللي خدامين تما مزيانين محترمين. تكون معايا الجامع حسن الثاني. حنا دابا قدامو كنفطروا. بلاتي نديكم ليه. حنا سالينا نفطروا، فطرنا بهداك الريستوران ليه. حنا غادي نديكم الجامع ان شاء الله. الريستوران فين فطرنا لو كاتسبي فيه واحد لابوتي ديجوني فنه رائع عندهم. حتى هنا بناو حنا ندخلوا لداخل ان شاء الله. كاين في كازابلانكا دار بيضاء. دابا خاوي في العشيه كيكون عامر بزاف. احسن تجيو في الصباح، سيبيو في الصباح باش كتبروفيتيو باش تصوروا كبير تبارك الله. كيكون عامر ما شاء الله. كنتمنى ان شاء الله خوتي تزوروه ان شاء الله. تزوروه يلا تجيو ديو السوفينير معكم. هنا اللي كيصلى الملك كل جمعه وقيله.
نعرف من فوقاش وهاد لا موسكه هادي كاينه هنا نورمالمون يديروا لك طلادات ولا الطريق. حددت لكم تما كاينه لا سيلزابيسيون. دوباج ما نقدرش ندخل لداخل. هاد الجهه هادي اللي كتشوفوا فين غاجا دابا انا جهه فين كيطودا ورجال. سي جو كونتينيو الى تبعت لو لون دو كولوار انكور غتشوفوا البلاصه بريسيز فين كيطوداو. غادي نوريكم الجهه ديال العيالات بلا ما ندخل داخل غير من بعيد. توتالور كيما سمعتوا في لا فيديو كنت قلت بلي ما عرفتش شحال هاد الوقت باش تبدات هاد الموسكه هادي، ودرت كالكو ريشيرش. درت 7 ans دو طرافو، 7 سنين ديال لي طرافو باش تبنات. بدات لو 12 juillet 1986 وكملت 30 في شهر 8 1993. Elle est construite sous le règne et les directives du roi Hassan II. Cette mosquée qui est située à Casablanca, elle est érigée en partie sur la mer. Elle est un complexe religieux et culturel sur 9 hectares et comporte une salle de prière, une salle d'ablution, des bains, une école coranique, une bibliothèque, un musée. كاين فيها une bibliothèque, مدرسة, الحمام كاين فيها الحمام, une salle باش كنتوضاو فيها et salle pour faire la prière. Les coûts de la construction à la fin des travaux étaient de 3,8 milliards de dirhams. باش بناو هاد الجامع هذا خلص 3,8 مليار ديال درهم. La mosquée d'Ert, elle a été financée par l'État et par une souscription nationale et divers financements d'accompagnement étrangers, dont 80 millions de francs français, 80 millions de francs français. Franchement, c'est un lieu magnifique à couper le souffle. Je le recommande. Je sais pas واش كاين شي ناس هنا اللي ما عمري ما مشاو وبغاو يمشيو ولا اللي ديجا مشاو واخا مشيتو ديجا ليها عاودوا تمشيو. احسن بلاصه تمشيو ليها في كازابلانكا. La mosquée Hassan II est un gigantesque monument religieux. La mosquée Hassan II est l'une des rares mosquées marocaines à être ouverte aux non-musulmans et des visites sont organisées tous les jours. La mosquée ديال حسن الثاني في المغرب c'est l'une des seules اللي كتخلي هادوك لي مام مسلمين شي يدخلوا ليها ويفيزيتيو. وكبيره تبارك الله كتقدر تهز 100,000 فيدال. 100,000 personnes يقدروا يصلوا فيها. Après la mosquée de la Mecque, la mosquée de Hassan II de Casablanca est le deuxième plus haut monument religieux de la planète. من بعد منر la mosquée اللي كاينه في مكة، هذه هي la mosquée اللي كبيره كاع في العالم. حنا غاديين دابا نتوضاو. حنا كملنا الوضوء دابا غادي ان شاء الله نصليو ذا كتاب. عرفتي في الليل كيجي واعر بهذوك الضوات كيشعلوا. هنا هو الجبل هنا. ها هو هنا البحر. حدا البحر كاين حتى الباركينغ. خمسة درهم لجوج سوايع. المهم يا تو ديسبوزيسيون. ما حلو الوقت الصلاة هادي
ها هو حلوه لداخل. وريت لكم نتحل الجماع والجهاد ديال الرجال. دابا غادي نوريكم جهاد العيالات باسكو بيان سور ما نقدرش نوريكم مزيان جهاد الرجال. دونك غنوريكم كي داير الداخل ديال العيالات. دابا حنا طالعين لجهاد العيالات. كاين يا رجل شنو كنهزو لي ساشيو كنديرو فيهم لو صندال كنحطوهم قدامنا ولا نقدروا حتى نخليوهم شي باك كبير ديال الرجال تبارك الله. وريت لكم ديال النساء حتى هو كبير، هذا كامل ديال النساء. بيت من بعد ما كملنا الصلاة دابا حنا هابطين هادشي دايرين حتى اللي ما قدرش، الناس الكبار المسنين ما كيقدروش يطلعوا في الدرج ولا في الاسكالي داروا لهم هذا كيوضوا حسن. كتدخلوا من واحد الباب ما خصكمش ترجعوا معاه، كتخرجوا من الباب اخر. من فين كنديروا من فين كنتوضاو